مساء الخير، مساء النور حبيباتي. كنتمنى تكونوا في احسن صحة وعافيه ان شاء الله. اليوم نتقاسم معكم بسبوسه يا لاله، كتجي غزاله، كتحمر الوجه، كتسقى بالبرتقال، مقاديرها بسيطة وطريقه سهلة والمذاق رائع في متناول الجميع. كنتمنى تجربوها، رائعة رائعة. دوزو الطريقة. كنحتاجو ل5 الكيسان ديال السميد رقيق، كيسان ديال العنبه يكون من النوع الجيد. الى عجبك الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا اشتراك باش يوصلكم كل ما هو جديد. كنضيفوا شوية ديال الملحة، كاس ديال السكر سنيده، كنضيفوا واحد الفاني، 2 خمارات، 7 غرام، كنخلطو هاد النواشف هكا مزيان. بسبوسه ليا روعه روعه لا في المذاق ولا الشكل ديالها، كتجي غزاله غزاله. كنحتاجو الكاس ديال الزيت يكون ما عامرش بزاف، ناقص واحد شوية. نص كاس ديال الزبيب، واحد البيضة كاملة. الا كنتي اول مرة كتشوف الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا اشتراك واعجاب بالفيديو و partage على الاهل اللي تعم الفائدة. كنكملوا بيدينا باش كنبسوها مزيان، كتجي روعه روعه، غير جربوها. هذه وقيت الليمون دابا، الليمون موجود تبارك الله. كنضيفوا 2 كيسان ديال الحليب بارد، كنخلطو مزيان حتى تتجانس العناصر كلها. تنكونو شعلنا الفرن في نفس الوقت. كناخدو ال moule كندهنوه بشوية ديال الزيت. ندير ال moule هنا شوية كبير، 30 على 40. كنكبو الخليط، طريقه سهلة سهلة. كنطلقوا العجينة ديالنا هكا مزيان، كنقادوها في المول باش تجي مقاده، ما تجيش بلاصة عالية وبلاصه حادره. كنديروا مربعات بالموس، كنزينوها بواحد شوية ديال اللوز. يمكن لك تزينيها باللي بغيتي، حتى شوية ديال الكوك من الفوق يطيب، تزين على حسب الذوق. ندوزو لل sirop. كنحتاجو 3 الكيسان ديال العنبه ديال الليمون، كاس ديال السكر، كنديروهم فوق النار واحد 5 دقائق، ما نخليوش تيتعسل، غير واحد 5 دقائق ونطفيو عليه. بعد ما تحمرات كتاخذ واحد اللون جميل ذهبي، كتجي رائعة رائعة، غير جربوها، كتجي روعه لا في المذاق ولا الشكل ديالها، كتجي غزاله. كنسقيوها مزيان بالليمون، كنسقيوها وكنخليوها على جنب حتى كتشرب واحد ربع ساعة ولا نص ساعة، عاد كنقدموها. كيكة اللي هي غزاله غزاله غزاله، هاد البسبوسه غير جربوها، المذاق ديالها غزال غزال، كتحمر الوجه. دابا وقيت البرتقال، كتجي غزاله، الشكل ديالها رائع رائع، غير جربوها، كتذوب في الفم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.